السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي حلقتنا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها المؤمنون صلوا على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نقرأ الدعاء لعل الله يفرجها علينا وعليكم. إن الله يحب أن يسمع عبده يدعوه. اللهم نرفع حاجاتنا إليك متوكلين عليك، لأننا نؤمن بأن خزائن الكون في يديك. اللهم هون علينا الصعاب ويسر لنا الأسباب، واجعلنا من أهل الدعاء المستجاب. اللهم أغثنا واسقنا ولا تجعلنا من القانطين، فإن نعوذ بك من قهر يؤلمنا ومن هم يحزننا ومن فكر يقلقنا ومن شخص يحمل خبثا لنا. اللهم إن كانت هموم الدنيا ضائقة في صدورنا فاقضها لنا وزلها عنا واجعل أيامنا فرحا وسعادة يا رب. طيب الله جمعتكم بكل خير، وأدعو الله أن يرزقنا ويرزقكم السلام والمحبة والبركة في المال، ويعطيكم الصحة والنشاط، ويبعد عنكم البلاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولعلكم ترزقون. فاصل وأكون معكم بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبتدي حلقتنا اليوم بسم الله الرحمن الرحيم. خير الكلام هو كلام القرآن الكريم، كلام الله عز وجل. نبدأ بالدعاء، وبعد الدعاء نروح لفاصل إعلاني، وبعد الفاصل نكون بإذن الله تعالى مع توقعات العام الجديد، توقعات لسنة 2024 الروحانية. بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله تعالى نبتدي التوقعات ل 2024، كما أتمنى أن يتحقق فقط التوقعات الإيجابية، وأن يحمينا الله من المصايب والكوارث. بالبداية، إحدى حفلات رأس السنة في بيروت ستكون الخبر الأقوى، واشتعال حريق كبير، طوفان في المياه، تقاذف المسؤوليات بين المسؤولين في لبنان، اغتيال مسؤول لبناني يثير الرأي العام. في بداية العام أعزائي تكثر الكوارث والزلازل والهزات الأرضية، وخاصة في الدول الشرق الأوسط، نتيجة استعمال الأسلحة والابتعاد عن الصلاة والإيمان. انتشار الجوع والفساد في لبنان وسوريا، وموت الكثير من الناس. موت فنان معروف جدا، رحيل ممثل عربي شهير. حفلة الفنانة اللبنانية ستحقق نجاح كبير عالمي، فنانة مشهورة لبنانية في ذمة الله. زواج أحد السياسيين من فنانة. انتخاب رئيس للجمهورية اللبنانية بعد مؤتمر في الدوحة. أحد رؤساء الأحزاب يتعرض للخطر. غزة وانتصار على الصهيونية العالمية، وتوقيف الحرب. جوع وفقر في مصر. مظاهرات تعم الشوارع. أرى شوارع لبنان تعود إلى الازدهار، والسهرات والمطاعم مليئة بالسواح ورواد السهر. السفر إلى الخارج سيكون متاح. الجمهورية والأموال ستتدفق إلى لبنان. انتعاش الاقتصاد اللبناني. انفجار يحدث في إحدى المناطق، ويحدث أضرار مادية. وأخيرا أتمنى أن يعم الخير والبركة على لبنان والأمة العربية جميعا بالسلام والطمأنينة، وكل عام وأنتم بخير. بالنهاية أذكركم بالتواصل معي للاستشارة الأرقام الظاهرة على أسفل الشاشة، وأستودعكم الله بحفظه ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للاستشارة أولا معي مجانية والكشف مجاني، وأيضا سأكون أعالجكم للضعف الجنسي وأيضا في الخصوبة، وأيضا لرد المرأة المطلقة والعانس وإزالة الهم والغم والكرب، وأيضا لاسترداد الأشياء المفقودة، وأيضا مساعدتكم لعلاج أولادكم في الضعف الدراسي، وأيضا مساعدة الزوجة في الحفاظ على الجنين، وأيضا رقيات شرعية مجانية مع الكشف بإذن الله تعالى، كلها أعمال روحانية. وأرجو منكم التواصل على الأرقام الظاهرة على أسفل الشاشة. وبليز بدي أطلب من الكل اللي بده يعمل كشف أكيد مجاني، بس بتمنى منكم أنه ترسلوا لي المعلومات كاملة، أولا اسم الأم واسم الشخص والتاريخ الميلادي لمساعدتكم بشكل أفضل. وترقبوني في حلقة جديدة، أستودعكم الله بحفظه وصونه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.